منو هذا الشاب وليش محمد رمضان وصفه بنسخته العراقية؟ كملوا وياي الفيديو للاخير حتى تفهم السالفة شنو. قصتنا اليوم عن الممثل الشاب وسام ناجي اللي بلشت رحلته من لحظة اختيار لاول عمل له واللي هو مسلسل وطن. دخول وسام للعمل ما كان صدفة وواسطه، وانما بموهبته وحضوره الملفت، واللي على اثرها قدم اداء رهيب خلى الكل ينتبه له. بعد نجاحه بوطن رجع لنا بدور جندي عراقي بصراوي في مسلسل بيجي، قدم به اداء قوي جدا يخليك تحس كانه ممثل من الصف الاول، مع العلم انه هذا المسلسل ثاني عمل له فقط. وبعدها رجع لنا بشخصية مختلفة تماما بدور الايد اليمنى لتاجر الممنوعات في مسلسل 01، وهنا حسينا انه الدور مرسوم عليه بالضبط، وقدم به اداء مميز واثبت به قدراته. واهم ميزة بهذا الشاب يعشق شيء اسمه الاكشن، وتحسه من الوجوه اللي تشوفه مرة واحدة ما راح تنساه بعد، بسبب صوته الجهوري وقوه الكاريزما اللي يتمتع بيها. وبالاخير، هل تشوفون وسام ناجي مشروع نجم الاكشن الاول بالعراق؟ شاركونا ارائكم بالتعليقات، ولا تنسى الاعجاب والاشتراك بالقناة حتى تشوف مسلسلات هواي.